حدا بالبيت؟ ايه. منيح، جاي لعندك لنشوف الفيلم. القلوب عند بعضها يا خانم، وانا كمان كنت عم بحضر فيلمك. خليني وقفه مشان جهز البوشار، شو رايك؟ انت لا تعذب حالك ابدا، انا بجهزه بس اوصل. لا اساسا انت لا تتعذبي ابدا، لانه هي مشاهد خاصة ما عم نوزعها للخارج. منيح، بالوقت المناسب. برافو، عن جد برافو، وصلتي على اكثر محل مثير بالفيلم، اجيتي بالوقت المناسب. شو عم تحكي انت؟ بلا غلاظه، بعرف انه انت اجيتي. ايه كوراي بلا سخافة، انا لسه على الطريق جاي لعندك. امير؟ بس دقيقة، شو امير؟ شو الظاهر مو فاضي؟ كوراي، انت طفيت الفيلم؟ لا. معناتها بعد هيك يا اخي. يا كوراي، اذا رح يشوف الفيلم طفيه. كوراي عم قلك هلا لازم تطفيه. كوراي عم قلك اذا بتريد، كوراي جاوبني اذا بتريد. طفي هالفيلم، طفيه يا كوراي. ماشي حبيبتي، فوت عود امير ارتاح. انت عن جد واحد غبي يا كوراي، عن جد انت شخص غبي، انا كنت رح موت بسببك. ماشي حبيبتي ماشي، وانا كمان، مع السلامة. مع مين كنت عم تحكي انت؟ مو حدا، ما عم احكي مع حدا.